السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نكملو الدورة التكوينية ديالنا المتعلقة بالهندسة المدنية الطرق والفي ار تي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو إكزومبل ديال كيفاش نحسبو لا كونتيتي ديال التيراسمون باستعمال الكوفاديز. دونك فمثلا باش نشرح لكم شنو كيكون. دونك هنا مثلا بانت كيكون هذا هو التيرا ناتوريل باغ اكزومبل داير هكا. هنا باغ اكزومبل البروجي ديالنا لا لين روج ديالنا هي هادي، مثلا البروجي ديالنا داير يعني هنا عندنا رومبلي دي بلي رومبلي دي بلي رومبلي دي بلي. داكوغ، حنا بغينا نعرفو شحال عندنا ديال رومبلي وشحال عندنا ديال دي بلي. اذا شنو كيجي الطوبوغراف المره الاولى ملي بغينا نصاوبو هاد الطريق غادي يعطينا اللوفي، يعني اكس و ايكغيك و زد. اكس و ايكغيك غيبقاو لي ميم تيرا و تيرا، ولكن زد يا اما غتزاد فشي بلايص وغتنقص فشي بلايص. داكوغ، دونك هادشي علاش تيكون عندنا هذا ها هو levé avant Tn، ها هو levé après Tn. داكوغ، انا نحلهم بجوجهم باش ما يكون حتى شي مشكل. داكوغ، ويندوز، تري بيان. نجي لهنا هذا levé après levé avant، ها هو. دونك هنا levé avant، الا لاحظتوا معايا في levé avant هنايا هاد لي كوردوني هادو اكس و ايكغيك راه هما نفسهم ديال هنا ابري، نفسهم ديال الابري. اذا اما الزد فراه كتختلف. دونك الزد فبار اكزومبل الزد في الاولى هي 486.986 في البروجي، يعني مني سالينا الخدمه، ولكن في التيرا ناتورال قبل ما نبداو الخدمه كانت هي 486.636. داكوغ، هذه مهمه بزاف. ديما الطوبوغراف قبل ما نبداو الخدمه يدير ليا لوفي افون، ومنين نساليو نديرو لوفي ابري باش نعرفو لا كونتيتي ديال لي تيراسمون غيالمون اكزيكوتي، سوا باش نصاوب لاطاشمون ومن بعد نصاوب لو ديكونت ديالو. الوغ على بركة الله، اول حاجه كنمشي ندخل لوفي افون كيف العاده كوفاديس دو تي بوان توبوغرافيك شارجمون دو سومي، ونمشي نجيب لوفي افون ديال تيرا ناتوريل ونقول ليه اوفرير. فوالا، هنا الا بغيت نشوفو بهاد العين، هنا المعلومات اللي بغيت ننظمهم، هادشي راه كامل شفناه. الماتريكيل هي اللي كاينه في الاول، اكس في الثاني، ايكغيك في الثالث، زد في الرابع. الا كان عندي السامبول راه كندخلو، نقول له اوكي اوكي رومبلاسي باسكو ديجا خدمتهم. فوالا، هما لي بوين ديالي. من بعد غادي نمشي للام ان تي كوفاليس 3 تي كالكول ام ان تي كالكول اي ديسان دو لام ان تي. كنمشي للكونفيغوراسيون جينيرال. فوالا، هنا غادي نخدم بالخضر، التيرا ناتوريل الاول غادي نخدمو هنا بالخضر. فوالا فاس، غير هنا نسمي تسميات مهمه بزاف. داكوغ، دونك هنا غادي نمشي ونقول ليه بيريمتر ونكتب ليه هنا تي ان، لان غيكون عندي دو لوفي، لوفي افون لوفي ابري. دونك هذا نسميه تي ان ولا لوفي 1، ماشي مشكل. فاس ام ان تي تا هو نكتب ليه تي ان. سوكل ام تا هو نكتب ليه تي ان. ريزلتا، داكوغ، دونك هنا اي حاجه لي لين دو ريبتور. فوالا، دونك نقول ليه اوكي. الا بغيت ندير كونتور نهضر، نجي لهنا ونجي من هنا هنا. فوالا، راني قاديت كونتور. فوليفو غاردي، نقول ليه وي اوكي. راني كالكوليت ام ان تي ديالي ديال تيرا ناتوريل. دونك فوالا، اون ديزاكتيفي الكالك، ها هو ام ان تي تي ان. فوالا، من بعد نمشي وندير فيشي نوفو ونحل نوفو دوسي. فوالا، دابا غنمشي نجيب لوفي ابري، غنمشي لكوفاديس دو تي بوان توبوغرافيك شارجمون دو سومي لوفي ابري بروجي. فوالا، نقول اوكي، هذا هو لوفي ابري. من بعد نمشي لكالكول اليمنتي كالكول اي ديسان اليمنتي، ندخل دابا الكونفيغوراسيون جينيرال غنبدل المعلومات. نمشي للبيريمتر، هاد المره نديرو مثلا بالاحمر، وهنا غادي نسميه
ابخي. ندخل الفاز تا هي نسميه ابري اولا بروجي اولا اللي بغيت. ليسونسيال انني باش نعقل عليه السوكل. فوالا ونقول ليه اوكي، ومن بعد نقول ليه هنايا ندير الكونتور. اتونسيون فوالا. دونك هنا غادي نجيو ندير الكونتور ديالي ونقول ليه وي. فوالا ومن بعد اوكي اوكي. فوالا هاني حسبت ليمنتي ديالي تاني. غير هنا لاحظت معايا هنا طلع لي باللون الاخضر، علاش ما نوريكم واحد القضيه ما درتهاش. دونك انا كالكولي ليمنتي كالكولي، انا غنعاود نحسبو ماشي مشكل. في الكونفيغوراسيون جينيرال هنا لي سوكل يعني ندير كلشي بالحمر، لي فاس تا هما بالحمر، لي سوكل بالحمر، بيريمتر اي كونتور بالحمر. داكوغ ديسان ديسيني اوكي اوكي. فوالا هو اسمه. من بعد شنو كندير؟ كنشد هذا كامل نسيليكسيونيه هكا، نمشي ايديسيون كوبي، نمشي لفناتر نرجع للرسم الاولاني ديالي ونمشي لإيديسيون كولي فيغ لي كوردوني دوريجين. فوالا هو جا فوق منه، لان شنو تبدل؟ اللي تبدل فقط هو تيرا ناتوريل، هو عذرا لي زالتيتود، اما اكس ويغريك بقاو لي ميم. هو جا فوق منه مباشره. الا مشيت هنا اكتيفيت الكالك ديال ام ان تي ان، فوالا هو وياه نفس لابارات. الوغ دابا غادي نمشيو نحسبو لي كونتيتي. دونك تنمشيو لكوفاديس 3 دي كوباتور باغ بريزم اونتر دو زيمنتي. هاهي اونتر دو زيمنتي. كاينه لا ميثود تا بار بروفيل، حنا نشوفو الفرق بيناتهم. دونك كوباتور باغ بريزم اونتر دو زيمنتي ديبلي اي رومبلي. دونك غادي نكليكي عليها. فوالا كيقولك عطيني بروميير ايمنتي هو ليمنتي ديال التيران ناتوريل. فوالا لاحظتو الاهميه ديال التسميات. عطيني ليمنتي ابخي، ها هو انا سميتو نيت ايمنتي ابخي، هو ليمنتي ديال البروجي. اوكي كالكول بغيت. لاحظوا معايا هنا بغيت ندخل لو كويفيسيون دو فوازونمون اي لو كويفيسيون دو كومباكتاج. مهم بزاف هاد الكويفيسيون دو فوازونمون و الكويفيسيون دو كومباكتاج، راه ديجا شرحناهم خلال لا فورماسيون وقتاش تخدم بالفوازونمون وقتاش تخدم بالكويفيسيون دو كومباكتاج. مهم بزاف انكم تعرفوهم. هنا لي ريزولتا غرافيك، لي زون دو رومبلي غادي يمثلهم ليك بالاحمر، لي زون دو ديبلي غادي يمثلهم ليك بالصفر، ولا كانت زون بلا يعني ما فيها لا ديبلي ولا رومبلي غيمثلها ليك بالكري. ممكن نبدل هاد الالوان كيف ما بغيت. نقول لي اوكي سيليكسيوني لو كونتور او اونتري بور اوكان، ماشي مشكل ندير اوكي. فوالا ها هو هنا عطاني هادي بلاصه الرومبلي، هادي زون بلا ما فيها لا ديبلي ولا رومبلي، وهادي ستادير لي زالتيتود ما تغيروش ما بين ليطا انيسيال و ليطا فينال، وهادي زون ديبلي يعني نقصنا من الكود. يعني هنايا حفرنا، هنا شارجينا، هنا ما درنا والو، بحال ديبلي بحال الرومبلي. هنا الا بغيت الفيشي ديالي فين كيمشي، انا غادي نعاود ندير لكم هاد الكالكيل. غادي نمشيو نديو الدوسي ونسميه مثلا كوباتور اس. داكوغ غنسميه كوباتور اس ونقول لكم اوكي اونطري. فوالا ها هو الفيشي ديالي، ها اللي كيهمنا. ها هو عندي الديبلي 855 فاصلة 351، وهذا الديبلي دابا الصفر اصلا عندي قليل. عندي الرومبلي اللي دار في هذا البروجي هو 3279.515. توتال هو الديبلي زائد الرومبلي. هذه بلا ميثود الاولى. انا ندير لا كابتور ونخليها عندي كابتور. داكوغ كابتور. فوالا حنا راه يبقى عندنا فيشي وورد كتحتفظ به راه غادي نلقاو في البيرو. ها هو الا مشيت للبيرو راه تلقى ها هو كيباتور اس وكتدخل ليه في الوورد عادي. ها هو انا درت لا كابتور باش تبقى عندي. هاهي
صافي تحطو في الرابور ديالك. دابا غنحسبو بالطريقة الثانية اللي فوالا. دونك هاكا نكونو كملنا الكالكيل ديال الكيفاتور اونتر دو زيمنتي. هنايا الا بغيت ديزاكتيفي هنا هاد لي كولور، بغيت نخليهم ما كاين حتى شي مشكل. دونك سي فو سافي دي كيستيون او لا فما عليكم الا تواصلوا معنا بالارقام اللي تدار اسفل الشاشه. بالنسبه لي كيستيون يعني على الفيديو، فعافاكم من الاحسن خلي لا كيستيون ديالك في كومونتير. داكوغ، في كومونتير كيجوني بزاف ديال الميساجات في واتساب، دونك ما كنقدرش نجاوب على كل شيء، لا بحكم الانشغالات المهنيه ولا الاكاديميه ولا العائليه. عافاكم سيل فوبلي. هنا بارفو كيوقع هذا الاشكال. داكوغ، دونك من بعد غادي نوري لكم في دوطخ فيديو كيفاش تحلوه. نورمالمون خاصك تختار لي الكونتور، تكون قاد الكونتور ديالك، لان هاد البلاصه مثلا ما خداش بعين الاعتبار، هو حسب حتى لهنا، لان هذا هو الكونتور الاولاني. هادو كانوا غير تزادوا. داكوغ، هادو غير تزادوا. ولا مزيان انني لاحظوا الاهميه ديال انني اخترت ليه الكونتور. هاو هادو كانوا غير مزيودين، دونك هادو ما فيها باس كاع الا مسحتهم، ما كاين حتى شي مشكل. فوالا، دونك ها الرومبلي ديالي، ها الديبلي، ها زومبلا.